23 و 24 سبتمبر شوارع المرسى، حفلة بتظاهرة أغلي الدورة السابعة صارت المرة هذه في تونس بعد سيدي بوسعيد، المدينة في تونس، حلق الواد، سوسة، نابل، مجموعة سليم بن صافية. نجحوا من 7 سنين باش يعملوا لقاءات ما بين فنانين توانسة وفنانين من العالم في شكل كونسيبت تعمل ونجح في نسخة عالمية. برانسيب اللي نستناو العباد في بلاصة نقول لهم بار ميل بعد الريزرفاسيون، نستناو يتلموا العباد الكل وباش نمشيو من دار لدار، وفي كل دار فما اون بيرفورمانس. البيرفورمانس نجم تكون مسرح، نجم تكون رقص، نجم تكون شعر. العباد تنجم تحوس في حومه، تعرف على حومه جديده في تونس، كوتي اركتيكتورال نتاع البلاصه، اي اون ميم طون تتعرف على اون بيرفورمانس وتدخل في دار عباد بريفي. سنة المرسى تستقبل المشروع 6 عروض في 6 فضائيات مختلفة، باركور جديد وسفرة أخرى. دورة السنة توجهت فيها الدعوة المنظمين نتاع تظاهرة أغلي في نسخها العالمية، أغلي باريس، أغلي ليون، أغلي مارسيليا، أغلي مونريال، أغلي برشلونة وغيرهم. أكثر من 15 فنان من 4 دول، 9 مدن. هذه العبدلية في المرسى، البداية مع عرض غفايل بوفييه وماكسيم بوتار. On travaille sur la poésie contemporaine depuis quelques années. Par poésie contemporaine, on veut juste dire écrite par des auteurs vivants. Et là, ce qu'on a montré ici, c'est un 10e de la collection des lectures électroniques. Les lectures électroniques, donc c'est ça, ce qu'on voit là, c'est-à-dire un montage de textes contemporains, toujours des jouets pour enfants qui tournent autour d'un thème qu'on a choisi. Donc là, ce qu'on a montré ici, le thème, c'était l'insurrection. هذا هادي الفهم، الجيتاريست اللي وقع اختياره أحسن جيتاريست في مسابقة ياماها اي باند كونسبشن، الهادي نلقاوه في عرض خاص بالتظاهرة. تونس ما عندناش برشا الكولتور هذه جوسكا كيلكوز اني، من توا بديت فما عباد في تونس توا فينالمون معناتها يعملوا في دي ريشيرش اكثر من juste faire de l'art commun ou disons populaire, que ce soit في المسرح ولا في السينما ولا في الموسيقى. فما توا عباد qui sont justement influencés باللي vagues هذوما نتاع tout ce qui est art moderne, contemporain et tout. أغلي تكونت في مونبولييه عام 2005 مع الكوريغراف الارجنتين ليوناردو مونتيكيا. الفكره خرجت من النيسيسيتي باش لي ارتيست عندهم وين يعرضوا وين يقدموا لو سبيكتاكل. يا اخي ليوناردو عام 2005 قال كي ما نجمش نمشي في مسرح باش نمشي نعمل سبيكتاكل في داري. اخي كلم جارو وكلم واحد اسمه زيد بعدهم وعملوا ان ميني فيستيفال في حومه. الفكره عجبت دوتر ارتيست في مارسيليا. في مارسيليا عملوا نفس البروغرام اورلي مارسيل. بشويه بشويه اورلي كبرت ولات موجوده في توا 40 مدينه في العالم. تظاهره اورلي الفكره طريفه، الناس تتنقل تدور تحوس مع كل الفنون. احنا في واحده من ديار المرسى والدعوه باش نكتشفوا خدمه ليوناردو مونتيكيا، خدمه قويه على عمق الاحساس وتفاعل الجسم مع الموسيقى. Moi, je suis argentin, mais j'habite en France depuis presque 20 ans. J'ai créé un solo dans mon lit. J'ai fait un solo et j'ai dit je peux inviter des gens voir cette solo dans mon lit, retourner mon lit si tu veux. Et c'est évidemment un solo sur l'intimité. Et j'ai proposé à d'autres artistes de faire la même chose. Le concept هو محلاه على الآخر et c'est très intéressant de voir que c'est quelque chose qui معناتها se propage هكا مرة في باريس، مرة في تونس، مرة في برشلونة وكل شيء. معناتها c'est vraiment quelque chose qui permet au public et aux artistes de se rencontrer d'une manière différente. أغلي تونس الدورة السابعة، مساحة أخرى، لقاءات فنية ما بين شباب يلوج على أي فرصة باش يفك الشارع والجمهور ليه، وخاصة يقدم حكايات أخرى مختلفة برشا على السائد والتجاري.